مرحبا بكم مجددا أعزائي مشاهدي ومتابعي قناة إنجليزية لتعلم اللغة الإنجليزية. هذا الدرس خاص بالتدرب على طرح الأسئلة باللغة الإنجليزية. لدينا هنا بعض الأجوبة ونحن سوف نبحث عن الأسئلة التي تناسب هذه الأجوبة. أوكي؟ إذا هذا فقط تمرين لمن ليس لديه أي فكرة حول كيفية بناء السؤال باللغة الإنجليزية، فإنني قد تحدثت سابقا عن هذا الأمر. سوف أترك لكم الدروس المتعلقة بكيفية صياغة السؤال أو كيفية بناء السؤال باللغة الإنجليزية في صندوق الوصف. إذا من الضروري أن تشاهدوا هذه الدروس قبل أن تمروا إلى هذه التمارين. إذا هذا خاص بالذين ليس لديهم أي فكرة حول كيفية بناء السؤال باللغة الإنجليزية. أما الذين لديهم فكرة عن كيفية بناء السؤال باللغة الإنجليزية فيمكنهم الآن أن يحضروا ورقة وقلم، وأيضا أن يركزوا معي جيدا. وقبل أن نذهب إلى الدرس، لايك للفيديو وتعليق جميل، وأيضا اشتركوا في القناة إذا كنتم مشاهدين جدد. إذا هيا إلى الدرس. قبل أن نذهب إلى الإجابة، هناك من يحب أن يأخذ وقتا كافيا في التفكير في الإجابة، لذلك سوف أتنحى قليلا عن الوايت بورد وأطلب منكم أن تأخذوا صورة أو سكرين شوت أو توقفوا الفيديو لكي تظهر لكم كل الأجوبة. أوكي؟ إذا جيد. بعد ذلك شغلوا الفيديو وتأكدوا معي من الإجابة. كذلك لا تنسوا أن تشاركوني إجاباتكم في التعليق. والآن هيا إلى السؤال الأول. بالنسبة لجواب السؤال الأول هو I'm 20 years old. I'm 20 years old. I'm 20 years old تعني عمري 20 سنة. I'm 20 years old. إذن في نظركم كيف هو السؤال؟ عمري 20 سنة، إذن السؤال هو كم عمرك؟ صحيح؟ جيد. إذن كم عمرك باللغة الإنجليزية هو How old are you? How old are you? How old are you? How old are you? كم عمرك؟ I'm 20 years old. عمري 20 سنة. نمر إلى السؤال الثاني. جواب السؤال الثاني No, I don't. I speak French. No, I don't. I speak French. بمعنى لا، أنا أتحدث الفرنسية. إذن هنا نفي، بمعنى شخص ما سألني هل تتحدث لغة ما. لنأخذ على سبيل المثال اللغة الإنجليزية. إذن شخص ما سألني هل تتحدث اللغة الإنجليزية، أجبته لا، أنا أتحدث الفرنسية. إذن نقول هل تتحدث الإنجليزية Do you speak English? Okay, question mark. Do you speak English? No, I don't. I speak French. هذه الإجابة تعني أنا فرح. I'm happy because I passed لأنني اجتزت my exam الامتحان. I'm happy because I passed my exam. إذن شخص ما سألني لماذا أنت فرح؟ لأنني عللت هنا because. حينما نجد because فمعنى أن السؤال كان why. لماذا؟ لأن. أوكي؟ why في السؤال، في الإجابة دائما نجد because. إذن السؤال هو why. Yes, why are you happy? Why are you happy? لماذا أنت سعيد؟ Why are you happy? I'm happy because I passed my exam. الآن أجبت شخصا ما. I live in London. I live in London. أعيش في لندن. I live in London. إذن كيف كان السؤال الموجه إلي؟ I live in London. إذن السؤال كان نعم عن المكان. أوكي؟ نعم عن المكان. Where do you live? Where do you live? Where do you live? Where do you live? I live in London. أين تعيش؟ أعيش في لندن. جواب السؤال الخامس Two brothers and three sisters. Two brothers and three sisters. أخوين وثلاث أخوات. Two brothers أخوين and three sisters وثلاث أخوات. إذن كيف كان السؤال؟ نعم السؤال هو How many brothers and sisters
sisters. إذن do you have? How many brothers and sisters do you have? كم لديك من إخوة وأخوات؟ How many brothers and sisters do you have? نأتي إلى جواب السؤال السادس. I'm traveling tomorrow. I'm traveling tomorrow. بمعنى أنا مسافر غدا. إذن شخص ما سألني متى ستسافر، أليس كذلك؟ إذن متى ستسافر؟ When are you traveling? When are you traveling? When are you traveling? I'm traveling tomorrow. Okay? متى ستسافر؟ أنا مسافر غدا. I'm traveling tomorrow. He's my father. He's my father. هو أبي. إذا بدل أن نقول he is اختصارا تنطق هكذا. He's my father. He's my father. هو أبي. إذا شخص ما سألني من ذاك أو من هذا أو من هو. إذا who هي من، لنسأل عن الشخص دائما نستعمل who. is verb to be لأن لدينا مفرد. who is that من ذاك أو who is this من هذا أو من هو. who is he? Who is he? Who is that? Who is this? Who is he? Okay? I'm okay. Yes, I'm okay. نعم أنا بخير. إذن هذا شخص سألني نعم هل أنت بخير؟ إذن are you okay? Are you okay? Are you okay? Or are you fine? Yes, I'm okay. I usually wake up at 7:30 a.m. I usually wake up at 7:30 a.m. بمعنى أنا في الغالب أستيقظ عند 7:30 صباحا. إذن كيف هو السؤال في نظركم؟ نعم هنا السؤال عن الوقت. إذن حينما نسأل عن الوقت نستعمل when. Yes, when do you wake up? When do you wake up? When do you wake up? I usually wake up at 7:30 a.m. نمر إلى آخر سؤال. I gave him a book. I gave him a book. بمعنى أعطيته كتابا. I gave him a book. أعطيته كتابا. إذن شخص ما سألني ماذا أعطيته. إذن حينما نسأل عن الشيء نستعمل what. Okay? What. إذن what did you give him? What did you give him? What did you give him? ماذا أعطيته? What did you give him? I gave him a book. I gave him a book. إذن هنا gave غير مصرفة لأنه قد صرفنا هنا فعلا مساعدا do. Okay? وهنا الفعل في الماضي irregular verb. I gave him a book. What did you give him? I gave him a book. إلى هنا نكون قد انتهينا من هذا الدرس. آمل أنكم قد استفدتم. إذا استفدتم لا تنسوا لايك وأيضا الاشتراك في القناة إذا كنتم مشاهدين جدد. شاركوا هذا الدرس مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة. إلى أن نلتقي بحول الله في درس جديد. أراكم بخير. See you in the next video.